أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون. لكل أواب حفيظ. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما يوعدون. احنا اول لسه الاول احنا في الاول شوي شوي. كده يا سيدي كده. لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. مرحبا يا سيدي مصطفى. الله انت ملك القرى. لا شك استاذ القرى. الله اكبر. الله اكبر. ادخلوها بسلام. سبحان الذي اعطاك. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. الله يقويك يا عم مصطفى. يا شيخ مصطفى ارحم يا سيدي. يرحمهم في الارض. يا سلام يا سلام. وضاع. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. احنا في حلم يا رب. الله يطول عمرك يا سيدي. ذلك يوم الخلود. ذلك يوم الخلود.
يا أستاذ أنت خيرك يا أبي الصبر وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. وما مسنا من لغوب. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. الله خيرك يا أخي. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. مرحبا يا ومن الليل فسبحه وإدبار السجود. واستمع واستمع
سيدي مصطفى. يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق. يا سلام يا سلام. ذلك يوم الخروج. يا سلام. ذلك يوم الخروج. الله أستاذ. الله ينور عليك. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم فاصبر على ما يقولون. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود. الله الله. واستمع. يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق. الله. ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم مرحبا يا شيخ. يا شيخ يا أستاذ. مرحبا يا شيخ. الله يا سيدي. ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما
فذكر بالقرآن من يخاف يا النبي يا الرسول. ايوه الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم يا سلام يا سلام. احنا في حلم والله. الله اكبر. ايوه يا سيدي. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية الله اكبر. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا سلام. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بارك الله. مرحبا يا سيدي. مرحبا يا سيدي. مرحبا يا سيدي. مفيش والله بعد الرسول. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية ايوه يا سيدي. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية الله يا الحجاج. ما شاء الله. سخرها
كده عم مصطفى يا اخي مرحبا جميلة من العمر دي عظيمة مباركة جميلة من العمر دي ليلة مباركة كلام عالي أوي يا فهل ترى لهم من باقي للكل مرحبا فعصوا رسول ربي فأخذهم أخذة الله إنا لما فصلنا الذي أعطاك سبحانه مع عظمه سبحانه المعبود أعطاك هذه النعمة العظيمة فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية الله يا أستاذ والملك
الله أكبر. يا مرحبا يا سيدي. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. ما شاء الله. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. الله بارك الله. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. إني ظننت أني ملاق حسابي. فهو في عيشة راضية. في جنة عالية قطوفها دانية. قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. بارك الله. مرحبا يا سيدي. مرحبا يا سيدي. بارك الله. بارك الله. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. إني ظننت أني ملاق حسابيه. فهو في عيشة راضية. في جنة عالية قطوفها دانية. قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم
مرحبا العالم كله العالم بارك الله إن في ذلك لعبرة لمن يخشى الله يطول عمرك الرب لجل ليلة فرصة أأنتم أشد خلقا أم السماء ايوه كده بنيها يا حلاوتك أأنتم أشد خلقا أم السماء إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها مرحبا سيدي الله اكبر مرحبا سيدي سبحان الله سبحان الله تخيلت يا ملك الصلاة عند الله فإذا أتت طامة يوم يتذكر الإنسان ما سعي وبرزت الجحيم لمن يليه فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا
شرقي الحلوة دي يا شرقي. مرحبا يا شرقة يا شرقة. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يا شيخ الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. مرحبا مرحبا يا شيخ. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الزاهد يسلم عليك والله. يشكرك من قلبه. مرحبا يا شيخ. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجع. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا قد أفلح من زكيها وقد خيب من دسيها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال
صدق الله العظيم.